all new BMW X6 M50. بس اختلافات الحبشتكنات الجديده بالظبط اللي حصل قدام ورا، بس يعني كل ما تقرب تلاقي بقى الاختلاف بيبان لك. تعال نبدا من قدام. صح، بدايه العربيه الجريلات اللي بتفتح دي بتدخلك هوا وقت ما تكون العربيه محتاجه، بتقفل وقت ما تكون مش محتاجه. بيقول لك بيساعد على الانسيابيه. الفكره عجباني. الجريل بقى اكبر الحمد لله ان هو مش كبير لدرجه فاكر ال7 سيريز. ال7 سيريز لا ال7 سيريز ال4 سيريز لا مفيش كلام رافضينه لحد دلوقتي. بقى عليه LED لايت بالليل بيخلي شكل العربيه اجريسيف جدا، وبيديك الايدنتيتي بتاعت دي X6 او يعني باينه من بعيد كده. مع على فكره نورها قوي يعني جداً. نور الجريل اقوى من نور الهيد لايت اصلا. مع ان الهيد لايت اللي هو 600 متر كمان يبقى هو ضارب وقدامك والجريل 900 متر. لا جامد، لا جامد فيها الحته الزرقاء دي اللي في اللايتس دي بالنسبه لي عامله فرق برضو حلو. مديك شكل مديك بريك ازرق ومديك حته زرقاء في اللمبه بالظبط. الفرونت بامبر متغير شكله كومبليتلي، هي اتس اون نيو ديزاين. بامبر من قدام، الفتحات كلها ريل. مفيش حاجه اسمها فيك بالظبط عشان ايوه صح. ده تيجي على السايدز عندك طبعا امبلمز الام، لان هي M50 هو ام كيت يعني كده. تحتيها فيها فينت فيك كام انش الرمز؟ للاسف 22 انش. 22 انش. البريك كاليبرز بتيجي برضو اللي هو اللون الازرق بتاعها بتاع الام، يعني هي مش ام بيرفورمانس بس الام امبلم برضو موجوده. الام باكج يعني بنقول عليه. نروح ورا هتلاقي فينت فيك برضو. والنبي حاولوا تخلصوا من موضوع الفيك فانس. والله العظيم مش موضوع اخرج من عند التاير يعني جوه لبره فانت هو يقدر يعملها. فلا الفيك فانس انا الموضوع ده بيضايقني بصراحه، وخصوصا لما تبقى عربيه واخده الشكل السبورتي ده. ف يعني خلوها حقيقيه فانت يعني. حط لك روف سبويلر ورا. روف سبويلر عندك ترانك سبويلر صغير. على فكره شكله حلو والله جدا. انا التيل لايت عامل لي مشكله. الشكل الصيني ده عامل لي مشكله. خد على العربيه يعني. انا زي ما قلت لك اول ما شفتها على الصور قلت كده، بس بعدين لا العربيه لا سكسي بصراحه. ظهر العربيه منظرها مديها ضخامه اكتر من ورا. هي طول عمرها كانت من كلها على بعضها ضخمه، بس المره دي من ورا مديها ضخامه غريبه يعني. هي ايه دول اكزوست كواد تيبس بالظبط. دول اكزوست واللي هم الكروم دول عليها هم 2 كبار، بس مبينين لك الاربعه من تحت. لازم يبين لك 2 وذي ار ريل، فدي حاجه كويسه. ثانك يو BMW ما بيعملوش بقى الفيك اكزوست والكلام الفارغ. اول نيو ديزاين ده الاختلافات هي كتيره، بس برضو لسه نفس العربيه اوفرول. بص عليها من السايد، سايز ما فيش اختلافات. هي اديني انجن بقى. انجن عندك الام 50 اللي معانا دي V8 4.4 توين توربو 530 هورس باور 750 نيوتن مترز اوف تورك. 0 to 100 ايوه 4.3 اون ذا كلوك، يعني حسب از تيستد يعني. بس احنا لينا برضو التيست بتاعنا اللذيذ وكده، فاحنا نجرب الكلام ده. فالنبي خلينا نجرب، لان انا بالنسبه لي عايز اشوف عاديه مريحه، فاهم يعني. بس ان هو 100 عشان تبقى فاهم حضرتك. ولد عشان تبقى فاهم حضرتك بتقول لي انا مش حاسسها، حسيتها قوي. بس بقول لك ايه، شايف سامع التون؟ بس سامع تون الاكزوست برضو. طيب يعني انا دلوقتي لما اجي اجرب دي دراج ريس انا اجربها مع الاكس 6 ام اللي فات او اللي قبل. يعني والله وانا بقول ان تطلع يعني. مش انا بقول لك الاكس 6 ام 555 اللي هي 2010 مثلا، انا بقول ان دي تطلع منها. نيجي بقى للانتيريور. مكوك فضائي. كل حاجه الامبيانت لايتنج البتاع اللي اتغير، كاربون فايبر لوك، الفيس ليفت الجديد بتاع الانتيريور اللي BMW عملته ده. فيس ليفت
ايوه يعني انت مقتنع ان هو مش اول نيو ديزاين؟ هو يعني فيس انت ليفت. مقتنع ماشي ليه خالص. غير؟ عايزه انا يعمل عاجبني، ايه؟ لا انا عاجبني بس عايزه يعمل ايه؟ عايزه يحط لك ايه الشاشه هنا؟ يا عم مش لازم شاشه هنا، بس يعني احس ان هو نيو جنريشن. ما هو نيو جنريشن. الامبيانت لايت اللي اتحط ستارتنج من الديجيتال سكرين هنا. طب ادخل واحده واحده. تمام. الديجيتال سكرين تمام. في عندك اوبشنز من الليفت باتن تقدر تغير كاستمايزبل، تقدر تحط الماب، الجي فورس، الميوزك، اي حاجه تقدر تبينها هنا على الناحيه اللي في اليمين. الهورس باور حتى والتورك. كل ده على اليمين. تمام. عندك الانفراريد دي بتركز مع عينيك، بتشوف اذا انت والله مثلا باصص بره نايم مش عارف ايه الكلام ده كله، بتبدا هي تنبهك، بتخلي الستيرنج يحصل فيه فايبريشن عشان لو انت مش مركز في الطريق يعني. بالظبط. وده بقى اللي هو بيستخدم في الاسيستد درايفنج واللين ديبارتشر والكوليجن سايد كوليجن. بالظبط. الباتنز كلها هي اللي موجوده في بي ام دبليو. عندك الكروز كنترول، اوديو كنترول، الكلام ده كله زي ما هو. الستيرنج شكله اتغير، حلو شكل الستيرنج بصراحه، والجزء ده هو اللي عاجبني اكتر حاجه كتغيير يعني. ده احلى، ده بقى ده الفيس ليفت كله اصلا. ده الدلع كله. الكريستال جير نوب، حتى الكريستال باتنز اللي هنا اللي جواها ستارت انجن وكده، حاجات دلع كده موجوده في الفوليوم. وفي فيتشرز كتير عندك الهيل ديسنت، عندك الاوتو هولد، درايفنج مودز كلها موجوده عندك. سبورت بقى، كومفورت، ايكو، ادابتيف. عندها الاوبشن اللي هو بتاع ادابتيف، اللي هو انت مش لازم تقول لي انت عايز ايه، انت ماشي بالراحه همشيك ايكو، اول لما تدوس هوديك هي سبورت. فاهمه انت عايز ايه. بس برضه انا ما بثقش. بس انت بتركب العربيه دي حط سبورت وامشي على طول. بس. على فكره اريح من الام بكتير يعني. اللي عايز قوه، مش هقول لك قوه الام، بس عايز قوه الام القديم. لا هي سريعه. انا شفنا لما جربنا الصبح كانت عامله ازاي يعني. ليه يعني كان بابه هنا بس. مش هندخل في الانجن لان هو الانجن فعلا حلو، بس الراحه، بس كرايد كومفورت حلوه جدا. ده انت عندك مساج سيتس يا ابني. فده يعني بص، حتى وانت بتجري انت فاهم اللي هو كده تخيل كده. عشان كده محتاج الانفراريد تبقى مركزه معاك. كومفورت احنا احنا اليوم كله في العربيه. لا ولا اي حاجه. لا انت قاعد في الصالون. حلو جدا. انت قاعد في الصالون. بس الرير سيت الليج روم نوت باد. هي اكس 6 طول عمرها كده، بس بتكون قاعده ازاي؟ نوت باد. هي قاعده كده بس عشان النازله اللي فوق دي. فهي لا، القعده ورا مش وحشه ومش حلوه يعني، عادي. لا مش مضايقاك. لا مش مضايقاك عادي. لا مش مضايقاك. ترانك سبيس طبعا ممتاز. طبعا الامبيانت لايتنج مكمل هنا، يعني تغير اللون ليلا اخضر. دي الحته بصراحه اللي فيها الاختلاف كله يعني، بتغير. وبعدين لما بتفتح الباب عندك اوريدي اللايت بتاع الباب بيغير لك احمر لحد ما انت بترجع تقفل الباب تاني. ففيها شويه حاجات كده. الحوار الكاب هولدرز عندك فيها هيتد وكولر. بالظبط. بصراحه مختلفين مختلفين عن بعض. وايرلس تشارجنج دلوقتي بقى الحمد لله. لا بقى بياخد البلس دلوقتي. كله تليفوناتك كلها بتدخل دلوقتي. انا مهيص دلوقتي يعني الحاجات دي. يو اس بي سي، عندك يو اس بي سي بورت هنا موجود. ده مش هيغيروا ديزاين، ده ديزاين بي ام دبليو. لا هو ده بي ام دبليو مفيش مشكله. هو الاسيستنت درايفنج. بس بقول لك ايه، ظابطين كل حاجه يعني. فاكر لما اتكلمنا على السوبرا قلت لك السوبرا الكاب هولدر في مكان غلط. لا دي كل حاجه في مكان صح يعني. دي كده انت بتركب وتمشي. بالظبط. انت قاعد، ما بقول لك انت قاعد في الصالون. لا حلوه بصراحه. وشابو بي ام دبليو على الاكس 6. رايك في العربيه بعد لما شفنا بقى كل حاجه كل حاجه، performance، interior، رايد كومفورت؟ طيب اللي عجبني هي كومفورت يعني مظبوط، توب ليفل، قوه غير متوقعه يعني. هي ام بس هي مش ام. فاهم قصدي؟ والله فيش داون سايز كتير يعني. انت بتتكلم على مثلا ايه، ظهرها مش شكله مش عاجبني، بس يعني ده رايي. ده مش حاجه فاكتشوال. ممكن مع الوقت تتعود على شكله. هو اوريدي بقى اتعود عليه يعني. هي في الوان معينه قتل لي الشكل، بس هو الشكل ده مبين لي ظهرها قوي. بس غير كده عربيه يعني اكس 6 قاعده بتطلع بس. انا بالنسبه لي يعني انت عارف دايما انا تعليقي على البي ام دبليو في موضوع الانتيريور. والله العظيم يا ابني اسمع كلام. عايز اركب، عايز لما تشيل لي دي تقول لي ايه العربيه اللي انت راكبها، اقول لك مش عارف انهي مانيفاكتشر عمل حاجه زي دي. مرسيدس ايه ما عملش حاجه، عمل فيس ليفت ووديه هنا. لا مرسيدس بتركب انتيريور تاني. اودي بتركب اودي. شوف يعني اودي ايه اللي اودي عمل ايه؟ لا اودي يا عم شوف بقى، انت فاكر اساسا قعدوا كام سنه بيعملوا سكرين اللي هات اللي بتطلع وتدخل دي؟ غيروا الموضوع. لا اختلفت برضه. لا بص على الانتيريورز، لا في فرق غير الانتيريور. لا غير الانتيريور. انت عارفني يعني انا اكس 6 فان من زمان. انا بحب الاكس 6 من زمان، من اول ما نزلت خالص. بحب البادي شيب ده. الرير اند عجباني جدا، ما
عنديش اي تعليق عليها بصراحه، عجباني جدا اول ما شفتها في الصور. حقك في واخده على كده. قفاها بس لا حلو رايد كومفورت ممتاز. برايس مش هتكلم عليه قوي لان البرايس دلوقتي هي كل الكومبيتيتورز او الرايفلز كلهم نفس السعر كله يعتبر نفس السعر. بالظبط. هو ده مش هقول سعر العربيه دي غالي، لا انتوا بقى المانفاكتشرز كلكم تقعدوا مع بعض بقى توطوا اسعاركم كلكم. لان يعني الاكس 6 دي المفروض يعني كتير ستارتنج برايس من كذا لكذا ده من 386 ل 491 رقم. فلازم تفكر كتير قبل ما تفكر تصرف الرقم يعني تشوف تحطه ازاي. كعربيه اشتريها، هم زي اب ذير جيم. اشتريها طبعا، انا اشتريها كعربيه فيها كميه تكنولوجي وفي كميه. بص هم ركزوا في حاجات صغيره كده حلوا لك العربيه. صح، حاجات صغيره صح. مع رايفلز كتير انا I would consider X6 بصراحه. ثانك يو BMW. ثانك يو BMW. وبعد اذنكم الانتيريور.